أنا مالي مذنون، أنا مالي مذنون. قوم. أنا مالي مذنون. دار الصمت وارمي كل سنين الكبت، القهر، الظلم، الذل، الخوف سرقوا بلادك. قوم شوف قصة مكشوفة والمجرم معروف، لا تكمل عمرك مظلوم، فريد جناحاتك عالكون وقوم. سوريا صارت مزرعة الحاكم ولد. بدنا نعمر سوريا بلد واحد للكل، بدنا سوا نبنيها كرامة حرية وعزم، إلنا حق لو تنشق الدنيا شق ما رح نرجع، فجر الحرية عم يطلع صرخ خلي الدنيا تسمع. لو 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 لا لي لو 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 لا لي، الله محيي شوارعك يا بلادنا المعمورة. لو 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 لا لي لو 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 لا لي، الله محيي شوارعك. نحنا هزينا الأرض بصوت الكل، بكفي زل، هزينا الأرض بصوت الكل، بكفي زل، لا للموت ولا للذل، لا للموت ولا للذل. ارحل. انت الشبيح الأول. لك شبك شبك، هي أنا حرية. حرية؟ لك تأخرتي كتير. آسفة بس الطريق كان صعب. بحبك. وأنا بحبك كمان. مينو هي؟ هي خطيبتي اجت مشان تودعني. تودعك؟ شو انت رايح على سيران؟ حبيبي بعد 5 دقائق رح نعبر الحدود، بأي لحظة ممكن تبرق دورية، شبك؟ خلص خلص بس شوي ابو قاسم، 5 دقائق، 5 دقائق بس. يلا بسرعة. أمان انتبه على حالك. لك ما بعرف ما بعرف، حاسس حالي عم بهرب. لا تحكي هيك، انت لازم تطلع برا البلد. لك انا ما عملت شيء، في ناس استشهدوا وناس اعتقلوا وانا راح اترك البلد وامشي. الله يوفقك، لا تحكي هيك، شو الفائدة انك تضلك هون؟ كنت رح تصير عبء على رفقاتك، بعدين ما في داعي تعتقل مرة تانية وتلوع قلوبنا عليك. ما بعرف عم حس حالي خايف. من شان الله بلا هالحكي. يا جماعة شو صار معكم؟ مو وقتكم هلا. خلص خلص بس شوي ابو قاسم، بس شوي. الوقت عم يمضي بسرعة. من يوم ما عرفتك عم يمضي بسرعة. تتذكر أول مرة عرفتك فيها؟ ايه. وقتها كان في مظاهرة، قام شفتك راكض وراي، فكرتك شبيح. كمان انت صرختي مثل المجنونة، شبيح شبيح، وانا ضليت اركض وراكي اركض وراكي واقول لك يا مجنونة انا مثلك مندس. لا حول ولا قوة إلا بالله. يلا يا جماعة يلا. يلا انت صار لازم تروح. ما فيني اتركك، ما فيني اترك البلد. لازم تروح مشاني ومشان البلد. واهلك شو حيقولوا؟ ترى خطيبته هرب؟ اهلي رح يقدروا الموضوع. اخي زوجكم واخلص من هالقصة. شبكن يلا بسرعة. حاشتاق لك كثير. وانا كمان. يلا انت صار لازم تروح. ما حروح. شو؟ شو؟ لك يا جماعة ما فيني اتحمل ابعد عن البلد، بموت هون ولا اطلع برات البلد، خلص انا ما عاد روح، شو ما بده يصير يصير. الله يوفقك، فكر بعقلك، لا تخلي عاطفتك تعميك، البلد بحاجتك عايش، مو ميت او معتقل. لك ما بعرف ما بعرف، حاسس راسي رح ينفجر، رح جن رح جن يا ربي رح جن. عن جد انت جنيت. لك في ناس هون عم تخاطر بحياتها مشان يمروا الناشطين والعيال المتضررة، وانت عم تقول ما بدك تروح؟ شو هالحكي هاد؟ دورية دورية، تخبوا تخبوا. يلا. شو اعمل؟ انا؟ منين اجيتي يا اختي؟ اجيت من هون. من نفس المكان بتروحي بسرعة، يلا ماشي. لشوف الطريق انا. أنا راجع. متأكدة ناطرتك، مو مهم بأي أرض تكون، المهم تضلك تشتغل للثورة.